أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد ذكرت في الخطبة الماضية بصدد وقع استشهاد عمر ما حصل بين عبيد الله بن عمر وعثمان، وأخبرتكم كما ورد في إحدى الروايات، والله أعلم بمدى صدقها وإن كان هذا الشجار قد حصل حقا بينهما أم لا. وبعد البحث أكثر في هذا الأمر ظهرت أمور أخرى أذكرها أيضا. لقد ورد في بعض الروايات أن عثمان لم يكن قد تولى الخلافة لما تشاجر عبيد الله معه. لقد ذكر سابقا أنه أراد عبيد الله أن لا يترك سبيا بالمدينة إلا قتله، فاجتمع المهاجرون الأولون عليه فنهوه وتوعدوه، فقال: والله لأقتلنهم وغيرهم. وعرض ببعض المهاجرين، فلم يزل عمرو بن العاص به حتى دفع إليه السيف، ثم أتاه سعد بن أبي وقاص فتشاجر عبيد الله بن عمر مع عثمان كما ذكر حتى حجز بينهما من قبل الناس. ولقد ورد أيضا أنه عند حدوث هذا الحادث لم يكن قد بويع لعثمان، أي لم يكن عثمان قد انتخب خليفة إلى ذلك الحين. كذلك ورد في بعض الروايات إشارة أنه قد تم اعتقال عبيد الله وعرض أمام عثمان بعد بيعته إثر توليه الخلافة. وبعد الاستخلاف دعا عثمان المهاجرين والأنصار فقال: أشيروا في قتل هذا الذي فتق في الدين ما فتق. فكان رأي علي بن أبي طالب أن إطلاق سراحه يكون بعيدا عن العدل، فقال: أرى أنه ينبغي أن يقتل، ولكن بعض المهاجرين اعتبروا هذا الرأي شديدا وقاسيا، فقالوا: لقد قتل عمر بالأمس ويقتل اليوم ابنه. ولقد أحزن قولهم هذا الحضور كله، فسكت علي أيضا. على أي حال، أراد عثمان أن يوجد أحد سبيلا للخروج من هذه الحالة الحرجة، فقال عمرو بن العاص: عفى الله عنك يا أمير المؤمنين. إن هذا الأمر حصل قبل أن تكون أميرا على المسلمين. فما دامت الحادثة لم تقع في عهد خلافتك فلا تقع عليك أي مسؤولية تجاهها.
لم يرتحي عثمان لهذا الرأي وارتأى أداء الدية، فقال: أنا ولي هؤلاء المقتولين وقد جعلتها دية واحتملتها في مالي. ورد في تاريخ الطبري أن عثمان سلم عبيد الله إلى ابن الهرمزان ليقتله بأبيه قصاصا، ولكنه عفى عنه. ولقد ذكر المصلح الموعود رضي الله عنه تفصيل هذه الواقعة في سياق توضيح مسألة هامة، وهي: هل يقتل المسلم بالكافر الموحد أم لا؟ ولقد ذكرته في إحدى خطبي السابقة وأذكرها هنا أيضا للتوضيح. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد وردت في الطبري رواية القمازبان بن الهرمزان يذكر حادث قتل أبيه الهرمزان الذي كان من كبار الفرس والمجوس، وقد اشترك في قتل سيدنا عمر رضي الله عنه، فثار عبيد الله بن عمر على الرجل بناء على هذه الشبهة فقتله. يقول القمازبان: كانت العجم في المدينة يسترويح بعضهم إلى بعض، كما هو معروف أن وطنية أحد تتجلى أكثر عندما يعيش في بلد آخر. فمر فيروز قاتل عمر رضي الله عنه بأبيه ومعه خنجر له رأسان، فتناوله منه وقال: ماذا تصنع بهذا في هذه البلاد ذات الأمن والسلام؟ فما الحاجة إلى هذه السلاح؟ قال: أبث به، أي أستخدمه لحث الإبل. فحين كان يتكلمان رآهما رجل، فلما استشهد عمر قال: رأيت الهرمزان نفسه يسلم الخنجر لفيروز. فأقبل عبيد الله فقتله. فلما ولي عثمان دعاني فأمكنني منه، ثم قال: يا بني، هذا قاتل أبيك وأنت أولى به منا، فاذهب فاقتله. فخرجت به وما في الأرض أحد إلا معي ولم يتصد لي، إلا أنهم يطلبون إلي فيه أن أتركه. فقلت لهم: ألي قتله؟ قالوا: نعم. وسب عبيد الله على فعله المنكر، فقلت: أفلكم أن تمنعوه؟ قالوا: لا. وسبوه على أنه قتل أبي بلا إثبات، فتركته لله ولهم، فاحتملوني فرحا، فوالله ما بلغت المنزل إلا على رؤوس الرجال وأكتافهم، ولم يدعوني أضع قدمي على الأرض. هذه الحادثة تؤكد أن الصحابة كانوا يقتلون القاتل المسلم بغير المسلم، كما تؤكد أنهم كانوا لا يفرقون بين إصلاح وآخر، وأن الحكومة هي التي تقبض على القاتل وتحاكمه وتعاقبه. فقد رأينا في الرواية أن الخليفة عثمان رضي الله عنه هو الذي أمر بالقبض على عبيد الله، وسلمه لابن الهرمزان، وليس أن ورثة الهرمزان هم الذين أخذوه وحكموه. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: هنا ينبغي إزالة الشبهة التالية:
هل يسلم القاتل إلى ورثة القتيل لينزلوا به العقاب كما فعل سيدنا عثمان رضي الله عنه، أم أن الحكومة هي التي تتولى عقابه؟ فاعلموا أن هذه المسألة هامشية، وتركها الإسلام مفتوحة ليعمل الناس بحسب مقتضى عصرهم، ويختاروا أي طريقين بحسب حضاراتهم وأحوالهم. ولا شك أن كل طريقة تفيد في أحوال خاصة. بعد هذا التوضيح أتناول بعض الأحداث الأخرى المتعلقة بعمر رضي الله عنه. كيف كان تأكيد عمر على بعض الأمور وتواضعه عند وفاته؟ هناك رواية لابنه أن أباه قال له: اقتصدوا في كفني، فإنه إن كان لي عند الله خير أبدلني ما هو خير منه. وإن كنت على غير ذلك سلبني وأسرع سلبي. واقتصد في حفرتي، فإنه إن كان لي عند الله خير وسع لي في قبري مد البصر. وإن كنت على غير ذلك ضيق علي حتى تختلف أضلاعي. ولا تخرج معي امرأة، ولا تزكوني بما ليس فيا، فإن الله أعلم بي. فإذا خرجتم فأسرعوا في المشي، فإنه إن كان لي عند الله خير قدمتموني إلى ما هو خير لي، وإن كنت غير ذلك ألقيتم عن رقابكم شرا تحملونه. أي عند الخروج به ينبغي أن تسرعوا في المشي، لأنه إن كان لي عند الله خير فإنكم تقدمونني إلى ما هو خير لي، وإن كنت غير ذلك فستلقون عن رقابكم شرا تحملونه. كذلك ورد في بعض الروايات أن عمر أوصى ألا يغسل جسده بالمسك. وعن عثمان بن عفان قال: دخلت على عمر ورأسه في حجر ابنه عبد الله بن عمر، فقال له: ضع خدي بالأرض. قال: فهل فخذي والأرض إلا سواء؟ قال: ضع خدي بالأرض لا أم لك، في الثانية أو في الثالثة. ثم شبك بين رجليه، فسمعته يقول: ويلي وويل أمي إن لم يغفر الله لي، حتى فاضت نفسه. عن سماك الحنفي قال: سمعت ابن عباس يقول: قلت لعمر: مصر الله بك الأمصار وفتح بك الفتوح، وفعل بك وفعل. فقال: لوددت أني أنجو منه لا أجر ولا وزر. فلم يفتخر بأنه أحرز إنجازات عظيمة وفتوحا كبيرة، بل كان يغلبه خوف الله وخشيته، وكانت تهمه الآخرة. وعن زيد بن أسلم عن أبيه قال: أنه لما قرب أجل سيدنا عمر قال: أيها الناس، إنكم تشكون في الإمارة، أما أنا فوالله إني لأحب أن أنجو بحيث لا علي ولا لي، أي لا يكون علي وبال ولا يكون لي ثواب أو جزاء. يقول المصلح الموعود رضي الله عنه: إن سيدنا عمر الذي كان قد أنسى عمره كله في هم الملة الإسلامية وغمها، والذي قدم في كل مناسبة أروع تضحية، وصحيح أن تضحياته لم تبلغ عمليا تضحيات سيدنا أبي بكر رضي الله عنه،
إلا أن تضحيات كل واحد منهما كانت سواسية من حيث النية والإرادة. حين توفي سيدنا أبو بكر رضي الله عنه دمعت عينا سيدنا عمر رضي الله عنه وقال: بارك الله في أبي بكر، فقد حاولت مرارا أن أسبقه ولم أنجح في ذلك قط. ذات يوم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قدموا أموالكم، فأحضرت نصف مالي، وفكرت أني اليوم سأسبق أبا بكر رضي الله عنه، لكن أبا بكر رضي الله عنه كان قد وصل إلى هناك قبلي، وكانت له قرابة مع النبي صلى الله عليه وسلم، وكان صلى الله عليه وسلم يعرف أنه لم يترك شيئا في بيته، لذا كان يسأله: يا أبا بكر، ماذا تركت في بيتك؟ فقال: تركت في بيتي اسم الله ورسوله. فكان سيدنا عمر رضي الله عنه يبكي عند هذا البيان قائلا: إني لم أستطع أن أسبقه حتى في تلك المناسبة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: هكذا كانوا يضحون، فكان أبو بكر رضي الله عنه يضحي سلفا باستمرار، لكنه في هذا الموقع الخاص قدم كل ما كان عنده. فمن ناحية نرى هؤلاء الناس، ومن ناحية أخرى هناك أناس لا يوفقون حتى للتضحية بعشر أموالهم، ويقولون قد أفلسنا. عندما قربت وفاة سيدنا عمر رضي الله عنه دمعت عيناه مرارا وقال: يا إلهي، لا أستحق أي أجر، وإنما أريد النجاة من العقاب. الآن أتناول بيان الدفن والجنازة. فعندما توفي غسله ابنه سيدنا عبد الله. فعن ابن عمر رضي الله عنه أن سيدنا سهيب أما صلاة الجنازة في المسجد النبوي بين منبر رسول صلى الله عليه وسلم وروضته. وعن جابر رضي الله عنه حين إنزال عمر رضي الله عنه في القبر نزل فيه أولا عثمان بن عفان وسعيد بن زيد وسهيب بن سنان وعبد الله بن عمر، وإضافة إليهم قد ذكر في بعض الروايات سيدنا علي وسيدنا عبد الرحمن بن عوف وسيدنا سعد بن أبي وقاص وسيدنا الزبير بن عوام أيضا. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام: الدفن بجنب صلحاء أيضا نعمة. لقد ورد أن عمر رضي الله عنه أرسل إلى عائشة رضي الله عنها في مرض الموت أن يعطى المكان بجنب النبي صلى الله عليه وسلم، فلما وهبت له عائشة ذلك المكان مؤثرة إياه على نفسها قال: ما بقي لي هم بعد ذلك، أي إن دفنت في روضة النبي صلى الله عليه وسلم فلا حزن لي بعد ذلك. وقال المسيح الموعود عليه السلام في موضع آخر: من اعتلق بذيله مع كمال ميله فإن الله لن يضيعه ولو عاداه كل ما في العالمين، ولا يرى طالبه خسرا ولا عسرا ولا يذر له الصادقين. الله أكبر، مع عظم شأن سرهما وصدقهما. دفنوا في مدفن لو كان موسى وعيسى حيين لتمناها غبطة، ولكن لا يحصل هذا المقام بالمنية، ولا يعطى بالبغية، بل هي رحمة أزلية من حضرة العزة. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: فلما قربت وفاة عمر رضي الله عنه أبدى رغبة شديدة في أن يجد مكانا قرب قدمي النبي صلى الله عليه وسلم ليدفن فيه، فأرسل إلى السيدة عائشة رضي الله عنها يستأذنها في أن يدفن بجوار النبي صلى الله عليه وسلم. كان عمر رضي الله عنه ذلك الرجل الذي كتب عنه المؤرخون المسيحيون أنه لم يحكم أحد في العالم مثله،
فهؤلاء يسبون النبي صلى الله عليه وسلم لكنهم يثنون على عمر رضي الله عنه. مثل هذا الشخص الذي عاش دوما في صحبة النبي صلى الله عليه وسلم تمنى عند موته بكل حسرة أن يجد مكانا عند قدمي النبي صلى الله عليه وسلم. فلو ظهر من أي من أفعال النبي صلى الله عليه وسلم أنه لا يعمل ابتغاء مرضات الله تعالى لما تمنى شخص مثل عمر رضي الله عنه بعد بلوغه تلك الدرجة السامية أن يجد مكانا عند قدمي النبي صلى الله عليه وسلم. فبسبب مقام النبي صلى الله عليه وسلم العظيم تمنى سيدنا عمر رضي الله عنه أن يجد مكانا عند قدميه النبي صلى الله عليه وسلم. كم كان عمر سيدنا عمر رضي الله عنه عند الوفاة؟ ففي ذلك آراء متباينة، فلما كان في سن ميلاده اختلاف، لذا فهناك أقوال مختلفة عن عمره عند الوفاة. فقد ورد في شتى الروايات تاريخ الطبري وأسد الغابة والبداية والنهاية ورياض النظرة وتاريخ الخلفاء أن عمره كان 53 و55 و57 و59 و61 و63 و65 سنة، بينما ورد في صحيح مسلم وترمذي أن عمره كان 63 سنة. عن أنس بن مالك قال: قبض رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63، وأبو بكر وهو ابن 63، وعمر وهو ابن 63. وهناك انطباعات بعض الصحابة عند وفاة سيدنا عمر رضي الله عنه. عن ابن عباس يقول: وضع عمر على سريره فتكنفه الناس يدعون ويصلون قبل أن يرفع وأنا فيهم، فلم يرعني إلا رجل آخذ منكبي، فإذا علي بن أبي طالب فترحم على عمر وقال: ما خلفت أحدا أحب إلي أن ألقى الله بمثل عمله منك. ويم الله إن كنت لأظن أن يجعلك الله مع صاحبيك، وحسبت إني كنت كثيرا أسمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ذهبت أنا وأبو بكر وعمر، ودخلت أنا وأبو بكر وعمر، وخرجت أنا وأبو بكر وعمر. أي كان النبي صلى الله عليه وسلم ينطق بهذه الجمل عند سرد الوقائع المختلفة. وعن جعفر بن محمد عن نبيه أنه لما غسل عمر بن الخطاب وكفن وحمل على سريره وقف عليه علي فأثنى عليه وقال: والله ما على الأرض رجل أحب إلي أن ألقى الله بصحيفته من هذا المسجى بالثوب. عن أبي مخلد قال: قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه: ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى عرفنا أن أفضلنا بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر، وما مات أبو بكر حتى عرفنا أن أفضلنا بعد أبي بكر عمر رضوان الله عليهما. وعن زيد بن وهب قال: أتينا ابن مسعود فذكر عمر فبكى حتى ابتل الحصى من دموعه وقال: إن عمر كان حصنا حصينا للإسلام يدخلون فيه ولا يخرجون منه، فلما مات عمر انثلم الحصن فالناس يخرجون من الإسلام. عن أبي وائل قال: قال ابن مسعود: لو أن علم عمر وضع في كفة ميزان ووضع علم الناس في كفة ميزان لرجح علم عمر.
فذكرته لإبراهيم فقال: قد والله قال عبد الله أفضل من هذا. قلت: ماذا قال؟ قال: لما مات عمر ذهب 19 العلم. قال أنس بن مالك: لما أصيب عمر بن الخطاب قال أبو طلحة: ما من أهل بيت من العرب حاضر ولا باد إلا قد دخل عليهم بقتل عمر نقص، أي كان عمر رضي الله عنه يساعدهم وبموت يخسرون هذه المساعدة. قام عبد الله بن سلام وقد صلي على عمر فقال: والله لئن كنتم سبقتموني بالصلاة عليه لا تسبقوني بالثناء عليه. فقام عند سريره فقال: نعم أخو الإسلام كنت يا عمر، جوادا بالحق بخيلا بالباطل، ترضى حين الرضا وتغضب حين الغضب، عفيف الطرف طيب الظرف، لم تكن مداحا ولا مغتابا. وفي رواية: بكى سعيد بن زيد فقال له قائل: يا أبا الأعور ما يبكيك؟ فقال: على الإسلام أبكي، إن موت عمر ثلم الإسلام ثلمة لا ترتق إلى يوم القيامة. إن ابن عمر قال: كنا نقول ورسول الله صلى الله عليه وسلم حي، أفضل أمة النبي صلى الله عليه وسلم بعده أبو بكر، ثم عمر، ثم عثمان رضي الله عنهم أجمعين. قال حذيفة: إنما كان مثل الإسلام أيام عمر مثل امرئ مقبل لم يزل في إقبال، فلما قتل أدبر فلم يزل في إدبار. وقد جاء عن أزواج سيدنا عمر رضي الله عنه وأولاده أنه كان له 10 أزواج في أوقات مختلفة، وولدنا له 9 أبناء و4 بنات. فمن أزواجه رضي الله عنه السيدة حفصة رضي الله عنها التي نالت شرف كونها زوجة رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما زوجته الأولى فكانت زينب بنت مذعون، وهي أخت عثمان بن مذعون رضي الله عنه، وأنجبت له عبد الله وعبد الرحمن الأكبر وحفصة. ومن أزواجه أم كلثوم بنت علي بن أبي طالب رضي الله عنه التي أنجبت له زيدا الأكبر ورقية. ثم هناك مليكة بنت جرول وتسمى أم كلثوم أيضا، وولدت له رضي الله عنه زيدا الأصغر وعبيد الله. وزوجته الأخرى هي قريبة بنت أبي أمية المخزومية، ولكن لما لم تؤمن مليكة وقريبة بنت أبي أمية فطلقهما في عام 6 من الهجرة. ثم هناك جميلة بنت ثابت، وقيل إن اسمها كان عاصية فسماها رسول الله جميلة، فكانت أخت الصحابي البدري عاصم بنت ثابت، وأنجبت عاصما. وكانت له زوجة اسمها لهية، وولدت له عبد الرحمن الأوسط. وقيل عن إحدى أزواجه أنها كانت أم الولد، بمعنى أنه إذا تزوج المرء جارية وأنجبت تصبح حرة. وولدت عبد الرحمن الأصغر، وزوجته رضي الله عنه أم الحكيم بنت حارث، ولدت له فاطمة، كما ولدت فكيهة زينب، وكان عاصم ابن عاتكة بنت زيد. يقول المستشرق المعروف غبا مادحا عمر رضي الله عنه أن تواضعه لم يكن أقل من أبي بكر. كان طعامه خبز الشعير والتمر، وشرابه الماء. فقد بلغ الدعوة إلى الناس حين كان لباسه ممزقا من 12 مكانا. الحاكم الإيراني الذي أشاد بهذا الفاتح رأوه نائما في أدراج مسجد النبي صلى الله عليه وسلم مع الفقراء.
المعاش مصدر حرية الأفكار، فسبب كثرة الدخل أصبح عمر رضي الله عنه قادرا على أن يؤسس نظاما عادلا ودائما لرواتب المخلصين نظرا إلى خدماتهم في الماضي والحال. كان رضي الله عنه مستغنيا عن راتبه الشخصي، وقد حدد لعباس عم النبي صلى الله عليه وسلم أول راتب قبل غيره الذي كان يكفي حاجته، وكان قدره 25,000 درهما أو قطعة فضية، وحدد 5,000 درهما راتبا لكل من الصحابة الكبار الذين اشتركوا في غزوة بدر، وأعطي أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم الآخرون 3,000 قطعة فضية كجائزة سنويا. لقد ذكر مايكل إيج هارت في كتابه The 100 شخص ذا نفوذ في التاريخ، وقد سجل اسم رسول الله صلى الله عليه وسلم في رأس القائمة، وسجل سيدنا عمر رضي الله عنه تحت رقم 52 في هذه القائمة. فيقول الكاتب أن عمر كان الخليفة الثاني للمسلمين، ولعله كان أعظم خلفائهم. كان معاصرا شابا لمحمد صلى الله عليه وسلم، وولد مثله في مكة. إن عام ولادته ليس معلوما، ولعله ولد قرب 586 الميلادي. كان في البداية من ألد أعداء محمد صلى الله عليه وسلم ودينه، ولكنه قبل الإسلام صدفة وصار من أقوى مؤيديه، وله مماثلة غريبة مع تنصر القديس بولس. لقد أصبح عمر من أقرب مستشاري محمد صلى الله عليه وسلم، وبقي على هذا الحال إلى يوم وفاته. وفي عام 632 الميلادي توفي محمد صلى الله عليه وسلم بغير أن يعين من يخلفه، فأسرع عمر لتأييد خلافة أبي بكر الذي كان أقرب صحابي له وحموه، وبسبب ذلك زال الصراع للحصول على السلطة. يقول الكاتب ذلك بأسلوبه لأنه ليس جاهزا للقبول كيف اجتمع الناس وانتخبوا أبا بكر خليفة، ولكنه يقول هذا الكلام من منطلق نظرته الدنيوية. يتابع الكاتب قائلا: إن عمر بايع حمو محمد صلى الله عليه وسلم، وبذلك زال صراع الحصول على السلطة، ونال أبو بكر قبولا عاما كأول خليفة لمحمد صلى الله عليه وسلم. كان أبو بكر قائدا ناجحا، ولكنه مات بعد أن خدم كخليفة إلى عامين فقط، ولكنه عين عمر خليفة له بعده. كان عمر حمو النبي صلى الله عليه وسلم، وبسبب ذلك زالت الحرب للحصول على السلطة مرة أخرى. هنا أيضا يريد الكاتب أن يضفي على الأحداث صبغة دنيوية، ولكنه مع ذلك يقوم بالمدح والثناء. تولى عمر منصب الخلافة في 634 الميلادي، وبقي في منصب الخلافة إلى 644 الميلادي، حين قتله في المدينة عبد فارسي. وفي مرضه الأخير شكل عمر لجنة تضم 6 أشخاص لينتخبوا خليفة بعده، وهكذا أزال الحرب للحصول على السلطة هذه المرة أيضا. انتخبت هذه اللجنة عثمان خليفة، الذي تولى هذا المنصب من 644 إلى 656 الميلادي. في فترة خلافة عمر الممتدة على 10 سنين حاز العرب أهم الفتوحات، ففي فترة وجيزة من عهد خلافته شن الجيش العربي هجوما على الشام وفلسطين التي كانت جزءا من السلطنة البيزنطية. وفي غزوة اليرموك في عام 636 الميلادي نال العرب ضد الجيش البيزنطي انتصارا كسر ظهرهم، وقد فتحت دمشق أيضا في العام نفسه. أما أورشليم فقد وضعت الأسلحة بعد عامين. كان العرب قد فتحوا فلسطين والشام كلها إلى عام 641 الميلادي، وكانوا يتقدمون إلى ما يعرف بتركيا في العصر الراهن. وفي عام 639 الميلادي دخلت الجيوش العربية إلى مصر التي كانت تحت إمراء الحكومة البيزنطية. وفي غضون 3 أعوام أحكم العرب سيطرتهم على مصر كلها،
وفي غضون 3 أعوام أحكم العرب سيطرتهم على مصر كلها. أما هجمات العرب على العراق التي كانت جزءا من السلطنة الساسانية حتى قبل تولي عمر منصب الخلافة، إن انتصار العرب الأساسي كان بصورة النجاح في حرب القادسية في عام 637 الميلادي في عهد عمر. كانت العراق كلها قد وقعت تحت سيطرة العرب إلى عام 641 الميلادي، ولم يقتصر الأمر على ذلك فقط، بل شن جيش العرب هجوما على فارس أيضا، وفي عام 642 الميلادي هزموا في معركة نهاوند جيش الملوك ساسان هزيمة حاسمة. عندما توفي عمر في عام 644 الميلادي كان العرب قد سيطروا على معظم الجزء الغربي من إيران، وبعد وفاة عمر أيضا لم يهدأ حماس جيوش العرب، بل أكملوا فتح فارس أيضا، وكانوا متقدمين إلى شمال أفريقيا. يتابع الكاتب قائلا: إن إحكام فتوحات عمر وثباتها أيضا مهم، مع أن أهل إيران انضموا إلى الإسلام ولكنهم تحرروا في نهاية المطاف من حكم العرب، ولكن أهل الشام والعراق ومصر لم يفعلوا ذلك، بل اندمجوا في حضارة العرب كليا، ولا يزال الأمر كذلك إلى يومنا هذا. ثم كتب: لا شك أن عمر اضطر لوضع خطط سياسية لتدبير شؤون هذه السلطنات العظيمة التي فتحتها جيوشه، فقرر أن تكون للعرب مكانة خاصة كالجيوش في البلاد المفتوحة، وأن يعيشوا في الثكنات بعيدين عن السكان المحليين، وفرض على المحكومين أن يدفعوا جزية للمسلمين الفاتحين الذين كان معظمهم من العرب، وما عدا ذلك كان الذين فتحت بلادهم يتمتعون بسلام وأمان من كل ناحية، ولم تكن عليهم أي مسؤولية أخرى، وخاصة أنهم ما كانوا يجبرون على قبول الإسلام قط، مما يثبت أن حروب العرب كانت قومية أكثر من كونها دينية، وإن كانت لا تخلو عن عنصر ديني كلية. إن نجاحات عمر كانت مدهشة بلا شك. كان عمر شخصية أساسية في نشر الإسلام بعد محمد صلى الله عليه وسلم، فلربما بدون غزواته السريعة لم يكن ممكنا أن ينتشر الإسلام في المساحات الطويلة التي قد انتشر فيها اليوم. وبالإضافة إلى ذلك فالبلاد التي فتحت في عهد عمر لا تزال عربية إسلامية إلى اليوم. ولا شك أن فضل هذه الترقيات الكثيرة يعود إلى محمد صلى الله عليه وسلم الذي كان الداعي الأول، ولكن التغاضي عن دور عمر فيها سيكون خطأ كبيرا، فلم تكن انتصاراته تلقائية نتيجة تأثير محمد صلى الله عليه وسلم فيه، وكان من الممكن أن تتوسع دائرة انتصاراته إلى حد ما بسبب تأثير محمد صلى الله عليه وسلم، ولكن ليست لهذا الحد الذي بلغته بسبب قيادة عمر الأبقرية. ثم كتب: لعله يبدو غريبا أن عمر الذي هو غير معروف في الغرب قد فضل على شخصيات مثل شارلمان ويوليوس قيصر، ولكن فتوح العرب في عهد عمر أهم بكثير مقارنة بفتوح شارلمان ويوليوس قيصر من حيث السعة والسرعة. ثم كتب البروفيسور فيليب كيهيتي في كتابه تاريخ الأعراب: كان عمر الخليفة الثاني للرسول صلى الله عليه وسلم نشيطا وذا قدرات هائلة ومثالا حيا للبساطة والاقتصاد، وكان رجلا طويلا وقليل الشعر على رأس، وقد أعلن نفسه في إبان عهد خلافته بالمتاجرة. عاش حياته كلها بكل بساطة كحياة أي شيخ بدوي. الحق أن عمر الذي كان اسمه أرفع اسم بعد محمد صلى الله عليه وسلم في أوائل الإسلام بحسب الروايات الإسلامية، مجده المؤرخون المسلمون لتقواه وعدله وتواضعه، وحسب هذه المناقب التي يجدر بكل خليفة أن يتحلى بها مشخصة فيه. ثم كتب: لقد صار نموذجه العظيم قدوة لكل خليفة تقي. وقيل لم يكن لدى عمر إلا قميص وإزار، وكان ينام على سرير من سعف النخيل،
ولم يهمه من شؤون هذه الحياة الدنيا سوى تقوية الإيمان وإقامة العدل وإعلاء شأن الإسلام ونشر السلام. هذا الذكر سيستمر إن شاء الله، ولكن الآن سوف أذكر بعض المرحومين. أولهم السيدة صاحبزادة عاصفة مسعود بيغم، التي كانت زوجة الدكتور ميرزا مبشر أحمد ابن حضرة ميرزا بشير أحمد. لقد توفيت مؤخرا عن عمر يناهز 92 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت ابنة المسيح الموعود عليه السلام، أعني أصغر بنات السيدة نواب مباركة بيغم ونواب محمد علي خان رضي الله عنهما، وكانت كنة ميرزا بشير أحمد، وكانت منخرطة في نظام الوصية بفضل الله تعالى، وتركت ابنا و4 بنات. قال ابنها السيد طارق أكبر: ظلت أمي وافية بالجماعة والخلافة، وكانت تسعى دوما لتختم الجماعة وتودي المسؤولية التي تقع عليها نتيجة انخراطها بنظام الوصية. كانت قد دفعت حصة الوصية من ممتلكاتها في حياتها. كانت تدفع التبرع عن أقربائها المتوفين أيضا كل سنة، وكانت تساعد الفقراء كثيرا سرا. وكانت تقول لي دوما عن خدام البيت: إنهم مثل إخوتك وأخواتك فاهتم بهم. وكانت تسعى لأن تصل الرحمة وأن لا يتأذى منها أحد. كانت ملتزمة بالصلوات ومهتمة بأداء حقوق الله وحقوق العباد. قالت كنتها السيدة ناعمة حين اكتملت عمارة بيتنا في أمريكا، قالت: قبل إحضار أغراض البيت يجب أن تصلي النوافل في كل غرفة وفي كل زاوية من البيت. وحين توفيت أمي قالت لي: لا تحسبي نفسك بلا أم، فإنني أمك. ولا شك أنها أحبتني أكثر من بناتها. كانت إنسانة محبة وكثيرة الدعاء ولطيفة. كانت تنصح دوما قائلة: لا تقطعي صلتك بالخلافة. كانت تقربني من عدة جوانب، فمن جهة كانت أخت جدتي، ومن جهة أخرى كانت خالتي، وكذلك كانت عمتي في القرابة. ومع كل هذه القرابات كانت تقول: إنني أقرب إلى الخليفة في الطاعة. ولم يكن ذلك مجرد كلام، بل هي بالفعل أدت حق علاقتها بالخلافة. وكانت تتصدق كثيرا وتدفع التبرع في الصندوق التحريك الجديد عن الآباء، بل عن الأساتذة وحتى عن خدام البيت في قاديان. وكان من عادتها أنه إذا ذهب أحد خدام البيت في إجازة فكانت تودعه مع بعض المال، وتقول له: إذا كنت أخطأت في حقك فأرجو أن تعفو عني. قالت ابنتها السيدة شاهدة: عرفتني أمنا بالله منذ صغرنا، فكانت تقول: إذا احتجت شراء نعل فاطلبوه من الله وركزوا على الدعاء. فكانت تنصح كثيرا باحترام الخلافة. وكلما جاءت وقت انتخاب الخليفة قالت: ينبغي الطاعة الكاملة لأي شخص انتخب خليفة. وكانت تقول: عليكم أن تصبحوا غصنا أخضر لشجر المسيح الموعود، ولا تصبحوا غصنا جافا وسببا لزلة أي شخص. ثم قالت ابنتها السيدة نصرت جهاں: كانت تهتم بتربيتنا منذ صغرنا. حين كانت تقرأ القرآن الكريم تتوقف عن آية وتفهمنا معناها أو تقوم بنصيحة. وكانت تذكر الصلاح بالخير. كانت حافظة لكثير من قصص العبرة، وكانت تكررها في كثير من الأحيان وتذكرنا بها. قالت رئيس الإماء في محافظة لاهور السيدة فوزية شميم، وهي ابنة السيدة نواب أمة الحفيظ: كانت المرحومة إنسانة غير عادية. كلما طلبنا منها تبرعا كانت تدفعه بكل رحابة. فكانت تعد دفع مبلغ شفويا أحيانا وأخرى خطيا على الوريقة، وكانت تدفع مبلغا كبيرا، وكانت تطلب بعدم ذكره أمام الناس.
كانت بسيطة للغاية في أمورها الشخصية، حتى كان بعض الناس يحسبونها بخيلة، ولكن يدها كانت باسطة وسخية جدا في الصدقات والخيرات رغم بساطتها في حياتها الشخصية. قالت الرئيسة: مرة طلبت من الإماء في منطقتي أن يساهمن في بناء المساجد، فأرسلت المرحومة مبلغا كبيرا قدره 10 مليون روبية تقريبا. ثم كتبت ابنة المرحومة السيدة راضية: كانت تعلمنا منذ صغرنا كثيرا من أمور الخير والرشد، وكانت تنصحنا نحن البنات منذ طفولتنا بالدعاء أن يكتب الله الخير في نصيبنا ويرزقنا أزواجا صالحين، وكانت تقول: لا شك أن البنات الصغار يخجلن من مثل هذه الأمور، ولكن ينبغي أن لا يخجلن أمام الله تعالى ويطلبن منهم بلا خجل. كانت تقرأ كتبا دينية بالتزام، كما كانت تردد الأدعية أو الأبيات المحتوية على الأدعية في السيارة أثناء سفرها. غفر الله تعالى للمرحومة ورحمها ووفق أولادها وجيلها القادم للسلوك على خطاها. والذكر الثاني للسيدة كلارا آبا، زوجة السيد رولاند ساينبايف أمير الجماعة السابق في جمهورية كازاخستان، التي توفيت في الشهر الماضي. إنا لله وإنا إليه راجعون. كتب أمير الجماعة في كازاخستان السيد عطاء الرب: بايعت في عام 1994 أو 1995، وهي من عائلة شهيرة في كازاخستان، وكان زوجها السيد رولاند ساينبايف أول أمير للجماعة في كازاخستان، وهو عمل مستشارا لرئيس الجمهورية، وهو أديب شهير للغة الروسية. والسيدة كلارا نفسها كانت إنسانة مثقفة ومترجمة بارعة. وفضل إقامة الجماعة في كازاخستان يعود إلى السيدة كلارا وزوجها السيد رولاند. لقد ترجمت السيدة كلارا القرآن الكريم إلى اللغة الكازاخية. لم تطبع هذه الترجمة بعد، ولكن يتبين من ذلك حبها للجماعة ومدى حرصها لنشر رسالة الأحمدية في بلدها، وكانت تسعى لذلك بكل ما في وسعها. والمشايخ المعارضون في كازاخستان يقولون دائما عند ذكر هذه العائلة بأن هؤلاء الأحمديون وهم الذين أتوا بالأحمدية إلى كازاخستان. وكتبت السيدة ساسين بايبان بنت كلارا المرحومة: كانت أمي مترجمة رائعة، كانت ذات شخصية قوية متعددة المواهب، كانت لها سيرة طاهرة جدا. هي من بناة المركز الثقافي الكازاخستاني بلندن المسمى هاوس أو آباي، وفي لندن نفسها ألفت كتابها كازاخستان، وفي تلك الأيام نفسها تعرفت على الأحمدية، ووفق الله تعالى للبيعة على يد حضرة الخليفة الرابع رحمه الله تعالى. وتقول ابنتها أيضا: لم تكن أمي أما لأولادها فحسب، بل كانت بمنزلة الأم لكل أولئك الذين كانوا يأتونها للاستعانة أو الاستشارة. وكتب السيد نورم تايبيك: كانت المرحومة بمنزلة الأم لشباب الجماعة خاصة، ولكافة أبناء الجماعة الأحمدية بكازاخستان عموما. لقد رأيت المرحومة كلارا في 10 سنوات من حياتها، فوجدتها في ال3 سنوات الأولى من هذه الفترة منهمكة دائما في خدمة الجماعة والدفاع عنها بمنتهى الحماس وأحيانا كالجبال. أما بعد ذلك فلم يعد الأمر على ذلك بسبب سنها ومرضها وانشغالها في إعداد الكتب وغيرها من الأمور، غير أنها ظلت تسعى من الصميم لخدمة الجماعة أكثر ما تستطيع، وكانت مخلصة للخلافة والجماعة على الدوام. ويتابع السيد نورم ويقول: كان السيد رولان والسيدة كلارا في كازاخستان رمزا لحب الوطن والتقدم العظيم للبلد والشعب، وإن معظم إنجازات السيد رولان رهينة للمرحومة كلارا. لم تكن المرحومة رئيسة فعالة للجنة إماء الله الوطنية في كازاخستان، بل كانت أستاذة لأول أمير للجماعة بكازاخستان،
أتذكر كيف أنها جعلت بإدارتها الرائعة حضور عدوات لجنة إماء الله في حلقة درسهن الأسبوعي المنعقد في مركز الجامعة أمرا مؤكدا، حيث كان السيد الداعية المحترم يجيب على شتى أسئلة الأخوات. وقال السيد نورم أيضا: ليس هناك مترجم لكتب الجماعة أفضل من المرحومة كلارا، كانت الأفضل بين الأحمديين الكبار الأوائل، وكانت سببا في النهوض بالأحمديين الشباب روحانيا، كانت متحلية بقيم الجماعة، أعني بالروح الإسلامية الحقيقية. لم تكن المرحومة تفقد الهمة حتى في أصعب الظروف، بل كانت تمضي قدما نحو الانتصارات كما كانت تأخذ معها الآخرين. غفر الله لها ورحمها، وكلل بالنجاح جهودها لنشر الأحمدية في كازاخستان، واستجاب ليدعيتها. وذكر التالي هو لقائد الجناح في القوات الجوية سابقا، المرحوم عبد الرشيد، الذي وافته المنية في شهر المنصرم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان بفضل الله تعالى منخرطا في نظام الوصية. كتب ابنه السيد فاروق: كان اسم جدي بابوخ شيخ عبد العزيز، الذي خدم الجماعة بصفة سكرتير مجلس شؤون البهشت مقبرة، وكان أخو جدي هو فرزند علي خان، الذي عينه حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه أول أمير لجماعتنا بلاهور في تاريخ الجماعة. بايع والدي عبد الرشيد بنفسه في شبابه على يد حضرة خليفة المسيح الثاني رضي الله عنه. كان الولد الوحيد لوالديه. كان جدي متزوجا بسيدة من قبل، ولكنه لما انضم إلى الأحمدية انفصلت عنه زوجته وذهبت ببنتيها من جدي، فتزوج جدي بسيدة أخرى فولدت أبي. كان أبي مطيعا لوالديه وخادما لهما دائما. درس في قاديان قبل انقسام الهند، وبعد الانقسام وصل إلى لاهور مع القوافل الآتية من قاديان، ثم استوطن ربوة مع والديه ضمن الأسر الرائدة في الاستيطان بها في أول أمرها. في حوالي عام 1954 التحق أبي بالجناح الجوي بباكستان وعمل في قواعدها المختلفة، وحيثما عمل كان يصرح للآخرين أنه أحمدي. أوفدته الحكومة الباكستانية إلى ليبيا للعمل هناك لفترة من الزمن، ورغم أنه كان مكتوبا في ملفه أنه قادياني ولا يمكن إفاده إلى الخارج، إلا أنهم أوفدوه قائلين: لا نجد ضابطا مثلك لهذه المهمة. وأخبرنا والدنا أنه ذهب مرة للقاء السفير الباكستاني في ليبيا، فلما دخل عليه وجد في ناحية من مكتبه كتبا ومنشورات بالعربية معادية لجماعتنا، فقال للسفير بكل شجاعة: ما هذه الكتب؟ ولماذا وضعتها هنا؟ فأجاب السفير: إنها كلها كتب سخيفة تافهة، فلا تقلق. وقال لوالدي: لقد طبعت هذه الكتب والمنشورات وأرسلت إلينا من قبل حكومة ضياء الحق، وأمرنا بتوزيعها في هذه البلاد، وقد أرسلوها إلى كل السفارات العربية. ثم كتب ابنه وقال: عندما زار حضرة الخليفة الرابع إسبانيا عام 1982 بعث أبي إليه تقريرا، فما كان من حضرته رحمه الله إلا أن أصدر الأوامر بتعيين أبي أميرا للجماعة بليبيا، وكتب هذه الأوامر بخط يده على رسالته، وهكذا صار أبي أول أمير جماعتنا بليبيا. بالإضافة إلى كون أبي مواظبا على صلواته وكما هو واجب المؤمن، كان مداوما على تلاوة القرآن الكريم يوميا، وكان شديد الالتزام بأداء تبرعاته. لقد دفع قبل وفاته ما كان عليه من التبرع على الدخل، وكان يتبرع في صندوقي الوقف الجديد والتحريك الجديد من طرفه وكذلك من طرف آبائه.
وكتب ابن المرحوم أيضا: كان أبي يحكي قصة لحضرة الخليفة الثاني رضي الله عنه بأنه في أوائل أيام تأسيس ربوة دعا حضرته أبي ذات مرة لأمر، وكان ذلك في أيام الحر الشديد، فلما دخل أبي في غرفته وجده مستلقيا على حصير، وعندما قام ترك الحصير أثره على جسمه. قال ابن المرحوم: إن هذه القصة وأمثالها من الأمور قد تركت أثرا كبيرا في قلوبنا نحن الأولاد، وزادتنا حبا وطاعة للخلافة. تقاعد أبي من خدمة قوات الجناح الجوي في عام 1984 برتبة قائد الجناح، وأقام بربوة إقامة دائمة، وخدم الجماعة لفترة في مكتب صدر عمومي ودار القضاء. كان والدي شديد الاعتناء بالفقراء يسد حاجات كل واحد منهم، وقد قال لنا في وصيته الأخيرة: اعتنوا بالفقراء دائما. تغمد الله المرحوم بمغفرته ورحمته، ووفق أولاده للاستمرار في فعل الحسنات التي كان يعملها. والذكر التالي هو للمرحومة زبيدة بيغم زوجة السيد كريم أحمد نعيم بالولايات المتحدة، حيث توفيت أيضا في هذا الشهر الماضي. إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت زوجة لابن الأصغر لحضرة الدكتور حشمة الله خان. كانت المرحومة محبة للخلافة وصالحة ومخلصة، وكانت بفضل الله تعالى منخرطة في نظام الوصية. خلفت وراءها 3 أبناء وبنتين. أحد أبنائها السيد منعم نعيم يخدم الجماعة بصفته رئيس جمعيتنا الإنسانية أولا بالولايات المتحدة، وتكون المرحومة حماة للدكتور عبد المنان صديقي الشهيد. كتبت ابنتها السيدة عامة الشافي زوجة الدكتور عبد المنان صديقي: كانت أمي تحب كل إنسان وتعامله بلطف ومحبة، وتدعو له وتخلص له المشورة، وتعين الفقراء. من شمائله المميزة معاملة ذوي القربى كلهم بمحبة، الأقربين منهم وغير الأقربين. كانت مداومة على صلاة التهجد منذ شبابها، عاشت حياتها كلها متوكلة على الله تعالى. لقد رأيناها منذ طفولتنا تقضي يوم الجمعة في عبادة خاصة. كانت شديدة الحرص على أداء تبرعاتها في موعدها، غفر الله لها ورحمها، ووفق أولادها للاستمرار في فعل الخيرات التي كانت تفعلها. والذكر التالي هو للمرحوم حفيظ أحمد غمن الذي وافاه الأجل في الأيام الأخيرة. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان ذا شغف شديد لقراءة القرآن الكريم مع ترجمة معانيه وتفسيره. قام بمطالعة كتب المسيح الموعود عليه السلام كلها، وفق الله تعالى لخدمة الدين في ربوة أيضا. كان شديد الالتزام بالمواعيد، مشفقا للأولاد، بسيط الطبع ومجتهدا. أظل لسانه رطبا بذكر الله كل حين. كانت مساواة خلق الله من أبرز شمائله، وكان يلقي نفسه في المشقة من أجل راحة الآخرين. كان منخرطا في نظام الوصية بفضل الله تعالى. خلف وراءه أرملته و3 أبناء و3 بنات. أحد أصهاره الداعية كاشف حميد باجوة الذي يعمل حاليا هنا في مكتب سكرتير الخاص. كتبت ابنة المرحوم السيدة أمة القدوس: كان أبي شديد التواضع، بسيط اللباس وبسيط الطعام، كان يفر من التفاخر دوما، كان شديد الحرص على مساعدة الفقراء، ورغم أنه كان ميسور الحال إلا أنه كان لا ينفق على نفسه إلا قليلا، ولكنه كان ينفق على الفقراء بسخاء. تغمده الله بواسع رحمته ومغفرته، ووفق أولاده أيضا للاستمرار في فعل الخيرات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر